شكرا خويا. احسن منصة لتداول العملات الرقمية Binance، واش تداول فيه الفلوس ولا هذوك اللي تنشوفهم دايرين الفلوس غير من صناعة المحتوى؟ خويا الباز، جاوبت على هذا السؤال ما من مرة وقلت لكم الاخوان، اكثريه، باش ما نجزمش لان ما تنعرفش كل شيء، راه كلهم اخوان يتنصبوا على المغاربة واكاد اجزم على ذلك. كاع دوك الفلوس اللي تيوريك في الطوموبيل، خنشات الفلوس وهذاك التخربيق، راه تيديروا لك باش يجر لك الشحيمه. وكون كانوا هاد الناس vraiment كيضربوا داك الصرف ما غيوريش. غنقول لكم علاش ما غيوريش. راه غير الضريبة اخويا، غير الضريبة غيخاف منها. واش كاين شي واحد تيقول لك انا عندي الفلوس؟ راه قلنا لكم الاخوان السياسيين، شوف السياسيين كذلك، السياسيين ولا باس عليهم. ها واحد السياسي ذاك المرة قال لهم انا غير فقير ما عنديش. واحد المرة استضفوا واحد هذا بدا تيقول ليه انا عندي جوج قهاوي هنا ثلاثه. راه اللي عندهم الفلوس تيخافوا من الضرائب، وفي العالم ماشي في المغرب. انا ما عمرني شفت انا شي واحد تيوري هنا. علاش هو تياخذ هذا le risque وهو ما كاع ما فاهم اصلا؟ حيت شوف ملي غيكون vraiment واحد الانسان اللي داخل المجال ديال الاموال، بنادم اللي هو رجل اعمال vrai وهذا، تتلقاه تيخاف من الضرائب. ومن هاد الناس هادو حيت ما داخلينش مجال الاعمال والمال ديال بصح، ما على بالوش، هو غيخبط خبطو ويزيد. فهداك الشيء علاش هو تيوريك الفلوس. انا ما عمرني شفت انا شي واحد تيوري الفلوس الناس اللي لاباس عليهم، الا هادوك تيوريك الفلوس باش انت تصيد، ودوك السيارات باش تصيد. واش هما vraiment هو خويا تيبين لك luxury life باش انت باش يخدم بفلوسك، يعني كياخذ لك انت وتياخذ لك وتيزيد يبين لك، حيت هو راه دخل من هنا ومن هنا تيزيد يبين لك الفلوس. وهاد الطريقة كيما كتستخدمش غير في ال trading، اللي يديروا ال cash on delivery، اللي كيديروا كلشي تيمشي على نفس المنهاج. بل الا رديتو البال كاع دابا كاينين شي وحدين بغادين على نفس المنهاج، ولكن حيت هو مكلخ في ال marketing ما الطريقة باش يسوق راسو، فهمتي؟ هو بالنسبة ليه هذاك الشيء واعر، وهو راه لا علاقة. بحال واحد النهار طلع ليا في واحد الفيديو شي اقامه فيها السطح، في السطح وواحد la piscine لا علاقة، وشاد jus d'orange وتيبان تيعوم في هذاك la piscine وتيطلع وتيهز داك ال jus d'orange واحد الكاس، عرفتي دوك الكيسان ديال اللي تيكونوا في دوك القهاوي اللي القهوة ب 100 ريال، وكيشرب زعما، وقال لك بغى يعطينا هو كيفاش دار الطروه. لك هذيك هي الطروه، خليها عندك اخويا. هذاك غيوريك كيفاش دير الطروه، عرفتي داك الموتور الطروه، ماشي الطروه، الطروه الطروه، هذاك هو جهدك معاه الا ما نصبش عليك. فهاد العقلية اخويا هي اللي كاينه دابا. هو انا كنامن بواحد القضية ونتمنى الاخوان يبداو يامنوا بها حتى هما. خلي عندك حس نقدي، ملي تشوف شي واحد انتقد بعدا قبل ما تامن به، انتقدوا بعدا، انتقد. ما تكونش، وسمحوا لي، ما سمحوا لي على le terme، كنقاصح ما نعرفش نعرف، ما تكونش بهيمة، ما تكونش هي تت consommer. وهذا المشكل ملي كيجي عندي تت consommer، هذا المشكل كيجي من السوشيال ميديا، حيت السوشيال ميديا كيلعب على واحد المسالة خطيرة، هي انك تتولي في دوك les vidéos غير تت swiper، تتولي ت consommer بلا ما تتفكر. وراه هادشي علاش السوشيال ميديا غيخرج على الدراري الصغار هذا، لانه مخو ما تيبقاش خدام، ما تيبقاش créatif، ما تيبقاش عنده الحس النقدي، غير تيشوف تي consommer تيبقى داير ها الدوبامين كيتفرز، لان السوشيال ميديا كيخليك تفرز الدوبامين. السيد ما تيبقاو عنده لا افاق لا طموح لا والو. لا علاش غيكون عندك الطموح انت الدوبامين ديما النهار كامل الدوبامين خارج مع السوشيال ميديا، فتتولي كتستقبل بلا ما تحس، بلا ما تنتقد. الانتقاد ما تيبقاش عندك. فخلي عندك داك الحس النقدي. شي واحد بان ليا قبل ما تقول واو خصني ننتقدو هو الاول، علاش دار هادي وعلاش دار هادي وعلاش هادي وعلاش هادي، انتقد اصاحبي. ديك الساعة الا بان لك شي واحد سميتو هذا. ثانيا سير مع اللي تيعطيك l'information، ماشي اللي كيتصور عليك، و la qualité ديال l'information اللي كيعطيك. ملي كناخذ واحد l'information نمشي نقلب عليها مزيانه. قال واحد اللعيبة عجباتني، هاد اللعيبة اللي قال زوينة، واحد خونا قالها زوينة، سير لجوجل كتبها décommentée، شوف la qualité ديال l'information اللي كتاخذ. حيت المشكل الكبير اللي كيوقع في السوشيال ميديا واللي كيوقع في l'auto-for، ما يمكنش نعتبر انا l'auto-formation عندها علاقة بالسوشيال ميديا، ما عمرنا تنقراو في السوشيال ميديا، القراية عندها بلايصه باش نكونوا واضحين. ولكن مشات لي الفكرة، يلا ها هما من سميتو، مشات لي الفكرة، كنت تنهضر وطارت لي الفكرة. المهم، قلنا انه خص يكون عندك حس نقدي وانت كتاخذ المعلومه، وديما قلب وقل. اللي كنت بغيت نقول هو الخطير في l'auto-formation وفي l'information اللي كتاخذ من السوشيال ميديا، اللي هي انه في بعض المرات الا خديتي حاجة غلط ودرتيها في بالك غلط، تبقى ديما في بالك غلط، حيت ما كاينش اللي يصحح لك. داكشي علاش ان l'information اللي كتاخذ ديما عاود بحث فيها وتاكد من ديك l'information اللي كتاخذ واش صحيحه ولا لا، حيت الخايب هو تعلم شي حاجة غلط ويصحابك صحيح وتبقى ديما في حياتك غلط. غادي تولي غتعرفها انها غلط، ولكن غتعلم بالطريقة الصعيبه. الصعيبه هي غتخسر الفلوس ولا شوف اش غيبقى لك. المهم خويا، فيسبوك بونيس، اي سمعت بهذا البلان هذا، ولكن باقي ما قلبت. قال لك les pages داروا شي فيسبوك بونيس ولا ما عرفتش داك الشيء. المهم باقي ما قلبتش. دابا نتشيكي la page ديالي. حذر الناس من الدخول مع شي trader كيدخلوا الناس للجروبات في تليجرام فابور وكيديروا اشارة للمنصات ديال ال trading. اي سي عبد الرحيم، واحد المسالة اخرى، النصاب باش تعرفوا تيليجرام، الشيء اللي كيدخلك لشي groupe ديال تيليجرام باش تعلم ولا دير شي حاجه، نصاب. علاش تيديروا تيليجرام؟ علاش ما تيديروش واتساب؟ تيديروا تيليجرام حيت تيليجرام ما تيعطيش المعلومات الشخصية للناس للحكومات. هذا هو داكشي علاش مؤسس تيليجرام تشد في فرنسا ملي مشى لفرنسا. مؤسس تيليجرام اللي مشى مؤخرا لفرنسا شدوه. علاش؟ قالوا ليه انت ما كتعاونش مع les autorités. دابا راه خرج واحد التصريح جديد صرحت به تيليجرام comme quoi غادي تولي تتعاون مع السلطات. داكشي علاش يمشيو لتيليجرام، حيت تيليجرام ما غتعرفوش. وبلا ما نعاود لكم علاش اللعيبات vraiment ما تيعطيو والو، فهمتي؟ ما تيتعاونوش مع سميت. داكشي علاش تيمشيو لتيليجرام. اذا النصابه كتلقاهم في تيليجرام. بل والاخطر من ذلك انه دابا ولاو نصابه معروفين وعايشين في المغرب ومعروفين ونصبوا على المغاربه، ولكن المغاربة ما داروش بهم شكايات. ما تنعرفش انا علاش المغاربة عندهم مشكل حساسية مع البوليس، مع المؤسسة الامنية. المغاربة عندهم حساسية مع المؤسسة الامنيه، تيتنصب عليه ما تيبغيش يمشي عند البوليس. علاش؟ ما عرفتش، تيخاف، تيقول ليه راسو غيدخل مع الباب وغيسدوا عليه. راه سميتها مؤسسة امنية كتحافظ على الامان ديالك. خاص واحد شوية الوعي يطلع. نصب عليك واحد، سير شكي به، مالك؟ اش خسرتي؟ ما خسرتي والو. انت ملي بغيتي تجمع ليه الفلوس وتصيفطهم، مشيتي تجري للبنكه ومشيتي هنا وجمع هذا، كنتي مسالي. ملي نصب عليك في 30 مليون ولا 20 مليون ولا 10 مليون ولا 5 مليون ولا غا 100,000 ريال، ما بغيتيش تنوض تمشي تدعي. خاص شوية الوعي بهذه المسائل يتبدل. وانا كنصح الناس، نصب عليكم شي واحد groupe، دير groupe، جمعوا الناس، فهمتي؟ تجمعوا كاملين، عطيو باش شوية بنادم يجمع راسو، لانه والله الا سايبه. انا نقول لكم المغرب سايبه بالجهد وسايبه بالجهد، سايبه بالجهد. حد الناس. شنو رايك في اليكس؟ زوينة بلوم. المهم راه نبيل راه جاوبت مع بداية ال live، ما نقدرش نبقى. الفارط اخويا، الاسبوع الفارط باللغة العربية هي الماضي. واش انت اضف الى معجمك اللغوي، راه انا اتحدث اللغة العربية راه شويه، صافي عليك. Can I create a YouTube channel with a foreign phone number? Yes, you can. شنو نقدروا نتعلموا informatique؟ L'informatique الا بغيتي تتعلمو تقدر تتعلم بزاف. L'informatique c'est un domaine اللي هو شاسع. بغيتي تبدا اخويا، بدا، انا ننصحك بدا من la base. La base اشنا هي؟ هي ال hardware. سير اخويا قرا على الشهادة ديال A plus. Gift card هضرنا عليها. هامستر تيضحك، ما عرفتش علاش. شنو رايك في مجال التدوين؟ مجال زوين ولكن تيخصو الصبر. مجال التدوين ماشي واحد المجال اللي كتبدا فيه اليوم وكتربح الفلوس اليوم. مجال التدوين تيبغي وقت باش انك تربح منه. ومجال التدوين كذلك، علاش؟ شنو هو المواضيع اللي تتطرق لهم في المدونة ديالك؟ حيت بطبيعة الحال كاينين مواضيع اللي تيكونوا عامة واللي يقدروا انهم يشدوا الناس، وكاينين مواضيع اللي خاصه. مثلا انت كتهضر لينا في les bornes satellites، المدونة ديالك تتهضر على les bornes satellites، واش كلشي تيقرا على les bornes؟ يعني انا كنت غندون على هادشي، كندونو غير par amour، لانه انا مثلا في ال domaine، فهمتي؟ ما غاديش تجيب به الفلوس، ما غاديش تدخل به فلوس. سؤالي، واش كاين شي حل؟ بغيت نحيد ال compte ديالي القديم في تيك توك، لكن ما عندي لا ايميل ولا رقم ولا حتى حاجة ديالو. ايه اختي، ممكن تواصلي مع المكتب ديالنا وغادي نشوفوا معاك الحل. عندي ديبلوم ديال programmation، باش تنصحني؟ خويا، عندك ديبلوم ما كافيش. Programmation c'est pas un diplôme، و les boîtes ما كيدخلوش بال diplôme. Les boîtes تيدخلوا ب les projets اللي صاوبتي وبالخدمه اللي كدير وبال compétences اللي عندك. So اخويا، ما تعتمدش على الدبلوم، حاول انك تخدم على des projets. وهذوك les projets اللي غتخدم باش تطلع ال portfolio ديالك، زيد skills ديالك، لان الدبلوم راه ما واكلش بوحدو، فهمتي؟ تعلم من les technologies الجداد اللي كاينين وحاول انك تخصص فيهم.